ما هي الآية الوحيدة في القرآن الكريم التي قدم الله عز وجل فيها الأنفس على الأموال؟ أنفس على الأموال. ما بالي هلا. فاتحة الكتاب. غلط. ما بعرف. قدم الأنفس على الأموال. بسم الله الرحمن الرحيم. آية البقرة. غلط. مو من البقرة. شكرا لك. الأنفس على الأموات، ولا تحسبن الذين قتلوا في سبيل الله أمواتا بل أحياء عند ربهم يرزقون. غلط. غلط. شكرا لك. في آية ثانية. شو هي؟ اللهم صل على النبي. الصلاة والسلام. هذا يعني فضل الله على المؤمنين الأنفس على الأموال. الأنفس على الأموات. ينفع الأموال. والله الأنفس على الأموال. يا أيها الذين آمنوا. بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله الرحمن الرحيم. لا أتذكر لك الآية. لا، هذيك من أموالكم أعداء لكم. هذه الأموال، الأنفس عن الأموال. ما هي الآية الوحيدة في القرآن الكريم نعم. التي قدم الله عز وجل فيها الأنفس على الأموال؟ قدم الأنفس على الأموال. يا أيها الذين آمنوا. بسم الله الرحمن الرحيم. لا تلهكم أموالكم ولا أنفسكم، لا تلهكم أولادكم وأموالكم عن ذكر الله ومن يفعل ذلك فأولئك هم الخاسرون. غلط. غلط. مو هي. شكرا لك. آيات كتير، بس هي الآية الوحيدة. آية وحيدة. والله هلا بالوقت الحاضر مو حاضرني يعني. على الأموال. هي آية وحيدة بالقرآن الكريم قدم الله فيها الأنفس على الأموال. ما بعرف والله. يمكن سورة البقرة. غلط. آية اللي قدم فيها الأنفس على الأموال. أبدا. ما أجد حافظة بس والله نسيتها. الأنفس دقيقة. بشر الصابرين الذين إذا أصابتهم مصيبة، ولا لا؟ غلط. غلط. شكرا لك. ماشي عليك. عندك مشكلة بعرض الحلقة عنا؟ لا مو مشكلة. لا ما عندي مشكلة. شكرا. أهلا وسهلا. أنت حرة وبدك تعرضيها عرضيها. شكرا لك. ما عندي. شكرا للطفل. لا شكرا. عادي. شكرا. لا. شكرا.